الشعب الجزائري هو الذي أهدى هذا الوطن لرسول الله صلى الله عليه وسلم. كيفاش الشعب الجزائري هو اللي هدا هذا الوطن لوليد رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ شتي الجزائري وصلوا شي حاجة، لا لا بزاف. كيفاش فيه دليل؟ المهم راه بصح الدراري، شوف، المهم خصكم تبداو تحترموهم. بعد استرجاع السيادة الوطنية، فقال مرشد الجزائر مخاطبا رسول الله صلى الله عليه وسلم: يعطيني محنة الله، يعطيني محنة يا أمي الله. خاطب رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد الاستقلال. ومهم الدراري، هادشي راه غير بعد الاستقلال. المهم نشوف واش من استقلال، واش الاستقلال. What the fuck؟ يا محمد، مبروك عليك، الجزائر رجعت ليك.